والله لو كان ينفع أوزع حب وجبر خاطر على كل الناس، والله ما كنت هتأخر لحظة. كنت هلم كل القلوب المكسورة وطبطب على كل حد تعبان من الدنيا، وطبطب على كل حد اتظلم، وعلى كل روح اتوجعت، وأقول لها انتي مش لوحدك. في ناس شايلة هموم كتير وتقيلة بس مش بتتكلم، وفي ناس كتير بتضحك قدامنا وهي من جواها بتتقطع. يمكن الكلمة الحلوة بتفرق معاهم، يمكن حضن، يمكن طبطبة على الكتف، يمكن دعوة صادقة تغير قدر. أنا مش ملاك، بس بحب أكون سبب خير، وبحب أحاول إن أنا ما اسيبش حد يمشي من قدامي وهو موجوع. ما بحبش أشوف حد مكسور، ما بحبش أشوف حد ضعيف. ربنا يكبر بخاطري وخاطركم، ويعوضني ويعوضكم عن كل وجع، ويكتب لنا يا رب أيام تفرحنا كلنا من غير أي سبب. ربنا يجبرني ويجبركم جبر وافي كافي، ويسعد قلوبنا ويكرمنا بحق هذه الأيام المفترجة، ويجعلنا سبب لبعض في التخفيف عن كل ألم شفناه، ويراضي كل القلوب، ويريح كل بال وكل حد شايل هم. يا رب اجعلني دايما سبب خير ليا ولغيري، واكبر بخاطر كل الناس حتى لو بالدعاء.